جاهزين يا أبطال؟ جاهزون يا أبطال؟ جاهزين. طيب، شو أفضل شركة طيران بتقدم خدمات راقية ومسارات مريحة من أوروبا للشام؟ قطرية. صح. لساتنا بالبداية. طيب، على القطرية شو اسم مطار الترانزيت يلي بتنزل فيه؟ مطار حمد الدولي. بعرف بعرف، وهالمطار خيال، أفخم مولات وكافيهات، حتى في سبا، يعني كأنك نازل إقامة سياحية نص يوم. صح الصح يا نايا، بس ما لحقتي. سؤال صعب، شو الشيء اللي كل ما أخذت منه بيكبر؟ الحفرة. شو هاد؟ بدي ميزتين للسفر على طيران القطرية. تعامل المضيفين والأكل. صح، ويلا على الجولة الأخيرة. ثلاث شغلات فيك تعملهم بالطيارة على الخطوط القطرية. تفتح نت، عندهم أسرع نت، تحضر أي فيلم يخطر على بالك، وتنام بأريح مقاعد وأفضل خدمة. بدك تنام بعد كل هالميزات. مبروك نايا، فزتي بفارق نقطة، أما سائر حظ أوفر، والهدية